اه normal في هاد كمل معاه parce que نحبو، كمل معاه parce que نحبو راجلي. علاه صح، هو وتولي يحب كمل. يحبها. انت est-ce que عندك des sentiments envers الزوجه تاعك الاولى وسام؟ شويه. سليمة، t'as vu؟ عطات له الطريحة، oui، عطات له الطريحة. كيفاش هادي يحب وحدة أخرى؟ كيفاش هادي j'aime peut-être j'aime mon ex-femme؟ لا لا، tu والو. je pense que هادوك اللي راحوا فرنسا وبدلوا les papiers ما كانش على بالهم بلي les Algériennes sont comme ça، sont fortes de caractère. إيه، ils nous connaissent pas. سليمة، قولي لهم سليمة، les Algériennes, elles sont trop fortes de caractère. بعد كاين اللي يعرف يدوزي وكاين ما يعرفش. هاد مسكينة، c'est pas de sa faute، تعرفش دوزي milieu déjà, on est excessif, le sang chaud. إيه.